اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الثناء العطر الجميل كله. فأهل الحمد أنت، وأهل الشكر أنت، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، فلك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، فلك الحمد. أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، فلك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين يا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، وعافنا واعف عنا، وأكرم نزلنا، ووسع مدخلنا، واغسلنا من الذنوب والخطايا بالماء والثلج والبرد، ونقنا منها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء، يا فاطر الأرض ورافع السماء. اللهم إنا نسألك أن تبيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم يسر حسابنا
ويمن كتابنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا اللهم وأقل عثرتنا واغفر ذنوبنا اللهم امحو خطايانا وتجاوز عن سيئاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي ما دعاك به داع إلا أجبته ولا سألك به سائل إلا أعطيته اللهم يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا من لا والد له ولا ولد اللهم إنا نسألك ألا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وعمل صالح متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور اللهم ارحمنا بذي الشيبة الوقور والأم الرؤوم اللهم ارحمنا بصغيرنا وكبيرنا يا ذا المن يا غفور اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا جهدنا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد.